السلام عليكم. بتيجي بقى من صدر الفرخه ده صدر فيليه زي ما انتم شايفين كده، حجمه 500 جرام، نص كيلو. نعمل منه غدوه حلوه. بس مبدئيا كده نحط شويه التوابل كده ونعمل خلطه حلوه، وبعد كده هنقطعه. ده ورق الغار او ورق اللورا. تمام، عايزاكي تجربيه وهتدعي لي قوي قوي لما يبقى طحنت ورق الغار او اللورا. بصي الريحه بتاعته حكايه، انا بنتي بتقولي ريحته تفرح فعلا. شويه بابريكا مدخنه، شويه من الفلفل الاسود، بسم الله، شويه من الكركم، شويه كاري، شويه من زر الورد. يا وعدي على الريحه بتاعت التوابل. رشه من جوز، هبشر فصين. همسك كده طماطميه اقطعها من النص واعصرها بايدي، مش هبشرها، هاخد الميه بتاعتها. هنا معايا بصلايه صغيره بشرتها واخدت الميه بتاعتها، فضيها على الخليط الجميل بتاعنا دوت. معلقه صلصه، حطينا على شويه ميه وفكيناها كده. هنقلب تقليب، هنظبط الملح بتاعنا وعصره ليمونه كمان. بصوا الجمال وعصره الليمونه. متاكده الناس اللي هتجرب ورق اللورا مطحون هتدعي لي. الخلطه روعه. نقطع البانيه دلوقتي، قطعت شريحه الفيليه بحرفها شويه زي ما انتم شايفين كده. بصوا ايه اللي خلاها رقيقه كده يا هاله، ان انا حطيتها بين كيس كده ودقيتها. بصي حبايبي، انا هنا غسلتها على حاجه تكون مخرمه كده عشان مش لهاش تنهرق. لا، انا عايزاها تنشف في المكان بتاعها كده، قصدي تصفي الميه وبعد كده احطها في الخليط الجميل دوت. دلوقتي بقى اقلب الخليط دوت، اجهز كله مع بعضه وانزل بقطعه واتاكد انها اتخلطت او الانسجه بتاعتها اتشربت. بصوا الجمال، بسم الله. كده بقى احنا نسيب الخليط ده مش اقل من ساعه كامله يتشبع كل الانسجه، ونرجع نعمل البانيه بتاعنا الجميل الروعه ده اللي عملناه بايدينا. لان البانيه اللي بجيبه بلاقيه من الوراك، والعيال عندي مش بيحبوا الوراك خالص، فانا بجيبه فليه وبقطعه بنفسي بالطريقه السهله دي. بقى ساعه عدت معانا هنا بيضه وشويه لبن. دي بيضه واحده بس انا حطيت حوالي نص كوبايه لبن. ومعانا خلطه بقى ايه، القرمشه بتاعه الستريبس. يعني بقى بصي، ما عندكيش حط شويه دقيق على شويه كركم كده يعني. بطاطسايه مكعبات كده احطها فرشه للبانيه. انا حطيته في الزيت اهو بعد ما عملت خلطه اللبن بالزيت والفيجيتار او الماده في التحمير عندي دي لحد ما ياخد طبقه من تحت وبعدين نكمل. عملت هنا فرشه من البطاطس مكعبات كده عشان اطلع عليها. دلوقتي بقى نوصل لون الجلد ده مش الغامق، نبدا بقى نطلع. بجد يا جماعه ما شاء الله يا خرابي على الطعامه والريحه. سامعين القرمشه كده يا حبايب؟ نبقى خلصنا الغدوه الحلوه بتاعتنا. ولا احلى ولا اروع من كده. كمان عملت سلطه بطاطس مسلوقه. بصوا الجمال بقى.